السلام عليكم أخواتي إخواني، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. بما أننا في فصل الشتاء ففضلت أني نقدم لكم دواء طبيعي للزكام ونزلات البرد اللي تيصلح للصغار والكبار وما عنده أي أضرار جانبية ولو شربوه الرضع بمكون اللي وصى به النبي عليه الصلاة والسلام. اللي غادي نحتاجو ليه عسل النحل الحر، لفتة وحدة بيضاء ماشي اللفت المحفور. تنقوم بتقطيع الرأس ديال اللفت والجدر ديالو. تنخويو اللفتة ديالنا من الداخل على شكل حفرة. تنستعملو موس يكون راسو رقيق باش ما يتهرسش لينا اللفت. تنحفروها وما نخرجوش الحفرة الى الاخير. تنجيبو كاس على قد اللفتة وتنديروها فيه. تناخدو معلقة ديال العسل، من الاحسن يكون ديال الزقوم، واللي ما عندهاش دير اي عسل متواجد. الا ما كانش العسل متوفر تقدري تختصري على معلقة ديال السنيده وديري نفس الخطوات. تنغطيو اللفتة بالراس ديالها ونغلفوها ببلاستيك غذائي. بعد ما باتت ليلة كاملة تنحلو عليها البلاستيك وتنحصلو على هاد السيرو اللي تيكون مثل شكل الماء. بهاد الطريقة تيتمازج فوائد اللفت والعسل وتعطيونا سيرو جد فعال على الكحة والبرد ونشوفية الحلق. تشربوه قبل النوم، إلا كان من الأحسن ما تشربوش شي حاجة من وراه. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وبالشفاء للجميع.